بيرانينا وادا أم نافي وشوارة خيناوان الذين سقوا بدمائهم زكية شجرة الخلود والحرية، هذه أن يستظل في ظلها هانا ولقد أصبح السلام لدماءكم الزكية، السلام لدماءكم العالية، السلام لأفواه بنادقكم التي أدخلت الرعب والفخار بكم يا من تدافعون عن سطح الوطن الغالي. أحمد الفلاج، محمد خالد المشعل، أربعة ثانية على المقبرة مال شهيد. شوف الفرحة. سيلفان فليتفضلي. Kakuka gelan ev şehîdên me ji rû çiqas pêlan hebin ku li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê de bên. Îrade mezin tu her Hesekê de li Hesekê tevahî ji ber ku rêya azadiyê dineqişînin. Ev roja îro de hate îspatkirin. التي انضمت مباشرة إلى القتال. بلا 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 يا ناس علي علي عزاوي عزاوي.